انا الما تعشعش يوم بالدار، صقر صرت اللي يغثني بدم اصيده، انا الما بقت من شاعر ابيات، عيب يقول لي الما خطت ايده. اكو كاتب له كلمة وصافن سنين، وكل كلمات هي تعني ليده. تلاقى ابيات رزنه ب100 ديوان، واكو ديوان كان حال الجريدة. ولا كل من طلع للصيد صياد، ولا كل من ركض جاب الطريدة. إذا مقسومة لك لو نسمة ما تروح، وإذا ما بيها قسمة اش دعوة اريده. أنا شاعر تعود بس على الإبداع، ولا أكتب حروف المو فريدة، ومو بس الحروف تطلع إبداع، مرات بنظرة نقراها القصيدة. ومو بس الحروف تطلع إبداع، مرات بنظرة نقراها القصيدة.